سعر كل هاي الصينية؟ 55,000. طبعا الصينية مكون من اربع انواع. صيني تقريبا family يعني. family هذا. 4 5 نفر بالاستراحه. 5 نفرات يقدر يطلب هاي الصينية. مرحبا، اليوم انا بمنطقة سيتا راح اجرب اطيب سمك مسقوف. مرحبا كاكا محمد. اهلا وسهلا كاكا حمودي. اليوم شنو راح تسوي لنا؟ ان شاء الله على عيني بالسمك. السمك. ان شاء الله بعد تنظيف وغسل شرح زين، اما خصوصا بالفرن السمك خليه بصل. خلي بصل داخله. شكرا بعد ريحه يعني طحن ما يبقى باي ريحه زفر. اي والله. ما شاء الله. الناس بالسليمان يحبون السمك هواية. اي والله زيادة يوميا، زيادة يوميا يعني طلبية. عندك معامل من غير محافظات؟ اي اكو والله. من يا محافظة؟ والله اربيل خصوصا يجي، بالجنوب اكثر يجي. اي والله. بالجنوب من يا محافظة يجوك اكثر شيء؟ والله بالعام بغداد. يجي بالمسافرات، يجي بالعائلة. ما شاء الله. كاكا حمودي ما يبقى 40 دقيقة بالفرن وخلاص. كاكا حمودي ما هاي نوع steak. steak مال السمك شركارب بالطريقة يعني ها. بطريقتك هذا. اي والله. ما شاء الله. بالسكينة بالستيك ايش تسوي؟ اما خلي بالشبكه وبس بالفحم. بالفحم. والله بالفحم. اي والله. تمام. هسه راح نحضر الصينية. تفضل كاكا محمد. على عيني. بالبداية نجيب الستيك. سمك دقله. قلي خلاص قلي بلي. اما بعد ستيك. هذا ستيك. طبعا القلي ينزل وياه برغل. برغل. بمناطق الجنوبية والوسط ينزل وياه تمن احمر. هذا الستيك. هذا ستيك. وهاي المسقوف. هاي مسقوف. ما شاء الله. مسقوف ما شاء الله. ما شاء الله قلت له. هذا التقطيع خاص بك. هاي بصله وتيابس. ما شاء الله. ديزي. هذا ديزي اما تقريبا طيب، حيل طيب. حيل طيب. بس شوية صعب يعني يوميا قليل. مو قليل. شنو هذا مكوناتك كاكا محمد؟ والله ترى بصل، هاي فلفل طماطة، فلفل حار، بهارات. هذا النوع خاص بك. اي والله خاص بك. اماش حلوله. وهذا حلوله. او شيء تقريبا نفس تبسي بالفرن. نفس التبسي. اي والله. جرجل طيب السمك. اطيب صينية سمك. سعر كل هاي الصينية 55,000. طبعا الصينية مكون من اربع انواع. صيني تقريبا family يعني. family هذا. 4 5 نفر بالاستراحه. 5 نفرات يقدر يطلب هاي الصينية. العنوان سليمانيه، منطقة سيتك، قريب على بنزيخانه سيتك. اهلا وسهلا بكل محافظات العراق. اذا جيتوا للسليمانيه تعالوا يم كاكا محمد وجربوا اطيب انواع السمك، وشكرا. طبعا احلى شيء المكان القاعدة اللي عندهم، مكان كلش حلو. المسقوف اذا مو حامض لا تاكله. ما شاء الله.